Bonjour à toutes et à tous. Alors aujourd'hui, on va commencer la leçon des volcans. La séance ou bien le cours اللي فات كنا دوينا على لي سيزم وشفنا بزاف ديال النقاط حول هذا الدرس هذا. دونك aujourd'hui غنبداو واحد الفينومين اخرى اوتر فينومين ناتوريل اللي كتسمى لي فولكان بالعربيه كنقولوا البراكين. الوغ أول سؤال غادي نسولو هو كيسكان كوم توجور كيسكان ان فولكان دونك شنو هو التعريف ديال لو فولكان. alors comme définition un volcan il s'agit donc يعني عبارة il s'agit de quoi d'un structure كنعني بها شكل اش géologie un structure géologique d'accord résulte يعني ناتج عن ماذا de la montée باش كنقصد بلا مونتي يعني طلوع ولا التصاعد ولا الصعود d'un magma بالعربيه كنقولوا الصهاره اللي غادي نشوفوا هاد الماغما هادي اشنا هي d'accord et aussi résulte aussi de l'éruption اش كنعني بإيرuption الاندفاع فين هاد الاندفاع كيكون à la surface terrestre كيكون في la surface terrestre d'accord alors un volcan il s'agit d'une structure géologique يعني واحد الشكل جيولوجي résulte de la montée d'un magma ناتج عن الصعود ديال الصهارة وكذلك الاندفاع كيكون على سطح الارض. ولا بينا نديرو واحد الموديل ولا واحد الشيما ديال ان فولكان d'accord alors c'est comme ça alors on va essayer de faire واحد الشيما تكون تقريبيه لان فولكان d'accord alors voilà حاولت انه نقربكم من الشيما ديال ان فولكان داكوغ. الوغ هذا سي ان فولكان وعنده بطبيعه الحال لي كونستيتيون ديالو يعني المكونات مناش كيتكون داكوغ. دونك هذا سي ان فولكان ومناش كيتكون دونك راه احتمال نهار ليكزامان غيعطيكم واحد الشيما ديال الفولكان كوم سا وغيقول لكم انه غتكومبليتي داك لو فيد يعني هنايا شنو هو هنا شنو هو داكوغ. الوغ خصني انا نكون عارف. الوغ ملي كنشوف هنايا هاد النقيطات اللي كيكونوا خارجين من البركان من الاندفاع ديال البركان الوغ هذا كيتسمى سوندغ سو سون دي سوندغ او بيان دي بلوك كيكون داك الرماد اللي كيكون متطاير من البركان داكوغ. هذا سي ان غاز il s'agit d'un gaz داكوغ. هادي كتسمى الفتحه ديال ولا الفوهه ديال البركان يعني الفتحه ديالو داك المخرج ديال البركان منين كتصاعد ليا الماغما ديالي داكوغ. الوغ هادي كتسمى الكارتر داكوغ كتسمى الكارتر. هاد الطريق هادي اللي كتشد هاد الماغما كتسمى شوميني بحال قلتي شي معبر كدوز منو الماغما داكوغ. الوغ هادي هي الماغما هادي كتسمى لافا بالعربيه نيت كتسمى لافا. ولا شفنا في التحت في البروفوندور راه عندي واحد البلاصه كتسمى يا ريزيرفوار او لا شومبر ماغماتيك. كاين اللي كيسميها ريزيرفوار ماغماتيك وكاين اللي كيسميها شومبر ماغماتيك راه بحال يعني فين يعني كتسمى الغرفه بالعربيه كتسمى الغرفه الصهاريه بمعنى هي فين كتجمع ليا الصهاره وفين كتخرج تفهمنا يعني المصدر ديالها منين كتندافع ليا كتخرج ليا الماغما وكتمر عبر هاد لا شوميني باش تخرج من الكارتر وكتعطيني دي سوندغ دي بلوك بيان سور عندي دي غاز وكتعطيني هنايا عندي الماغما وهنا عندي اللاف. باش ما ننسى ان هاد لا فورم اللي كتشكل ليا الماغما ملي كتخرج ولا هاد اللافا هاد لا فورم هذا ياك هاد الشكل كيتسمى ان كون فولكانيك كيتسمى مخروط بركاني
الا قلبتو في الماط غتلقى واحد الشكل داير بحال المخروط. الوغ فوالا دونك هذا المخروط ان كون فولكانيك ما هو الا الشكل اللي كيمثلوا ليا الفولكان ديالي. الوغ فوالا سولوي لا il s'agit de quoi il s'agit d'un واحد ستركتور واحد الموديل. الوغ هذا راه موديل غير رسمتو انا بيديا، وهذا الموديل هذا على شكل وثيقه. داكوغ الوغ راه سي لا ميم شوز. هنايا هانتوما عندي هذا هو لو غاز، هذا فوالا سي ساجي دان غاز. هنايا سو سون دي كارتر فوالا خارجين من الفولكان. هنايا هذه اللي الوسط قلناها هي الشوميني، وفوالا هذه اللي لداخل هي الشومبر ماغماتيك، وهذه اللي هنايا راه هي اللافا ياك هي اللافا. وهنايا عندي ان كون فولكانيك هو الشكل اللي كنت ديجا قلت لكم. وهذه راه شوميني سكوندير بمعنى تقدر تدوز ليا من هنايا هذا المعبر الاول وكذلك هذا المعبر الثاني. داكوغ الوغ لا فيغور ديالي راه سي ان موديل il s'agit d'un modèle d'un volcan. داكوغ الوغ توجور الا عطاكم شي حاجه بحال هكا انكم تملؤوا هذا الفراغ. داكوغ ما تنساوش انكم تعطيو لو تيتر الرسم او لا ستركتور اللي عندكم. داكوغ الوغ دابا غندوزو نشوفو لي كونستيتيون دان فولكان. الوغ غنوضو غنعرفو المكونات ديال ان فولكان. داكوغ الوغ شنو عندي هنايا؟ الوغ اشنو عندي؟ دونك اول تعريف غنديرو هو التعريف ديال لا chambre magmatique. Alors c'est quoi une chambre magmatique? Elle se trouve en profondeur, comporte un liquide visqueux appelé magma. Alors la chambre magmatique هي هادي ياك. لا chambre magmatique هي هادي اللي كاينه في البروفوندور. دونك شنو قلنا عليها؟ قلنا اودي انها il se trouve en profondeur بمعنى كاينه في العمق. ها هي comporte un liquide visqueux. دونك شنو فيها واحد الليكيد سائل كي داير فيسكو. دونك شنو هو واحد الليكيد اللي هو فيسكو؟ كنقصد به واحد السائل اللي هو لزيج ماشي بحال الماء. دونك الماء ماشي لزيج ولكن العسل لو ميل راه لزيج. دونك هادشي اللي كنقصد باللزوجه لا فيسكوزيتي. داكوغ الوغ هاد الليكيد فيسكو كيتسمى الماغما، راه سميناه الماغما. داكوغ لو ليكيد سميناه ماغما. لا شوميني هي هادي وهذا المعبر هذا اللي كدوز منه الماغما. داكوغ الوغ لا شوميني بيرمي او ماغما دو سيشابي فيغ لا سورفاس، يعني كتمكن الماغما انها تخرج وتخرج لا سورفاس. داكوغ هي كانت في البروفوندور، ولكن هاد لا شوميني هي كتمكن الماغما ديالي انها تخرج لا سورفاس تيغستر، ما تبقاش ليا في البروفوندور. عندي لو كراتير شنو هو؟ سي اون ديبرسيون كي سو تروف او سومي دان فولكان. فوالا دونك هذه هو المعبر او الفتحه ولا الفوهه ديال البركان اللي كيتواجد فين؟ كيتواجد في لو سومي، يعني لو سومي يعني الوسط. داكوغ اشنو هو ان كون فولكانيك؟ Un cône volcanique est une colonie constituée de fragments et de projections du volcan. Alors voilà celui-là ou le cône volcanique je ne fais des fragments يعني les fragments هما تفرعات et de projections كذلك ديال le volcan ديالي. Donc d'abord نشوفوا la définition ديال الماغما هي اللي بقات لينا. Alors magma هي un mélange des roches fusionnées et de vapeur d'eau. Sa température peut atteindre 1200 degrés Celsius. Je بغا يقول لي هنايا قال لي ودي راه الماغما هي واحد الميلونج. اش كنقصد ميلونج هو خليط ديال اش دي روش فيزيوني. اش كنقصد بلي روش فيزيوني؟ شنو هما لي روش هما الصخور. اوكي دونك لي روش هما الصخور. اش كنقصد بفيزيون؟ كيسكو سا فو دير الفينومين ديال فيزيون هي الانصهار، هي واحد ليطا فيزيك سي لو باساج دو ليطا سوليد ا ليطا ليكيد. دونك لي روش ديالي راه كانوا في ليطا سوليد، شنو وقع ليهم؟ تحولوا ليا لواحد ليطا اللي هي ليكيد. هذه كتسمى فينومين ديال فيزيون. بالتالي لي روش ما يبقاوش دي روش اللي هما عاديين، انما كيوليو فيزيوني يعني منصهره. صخور منصهره، فيزيوني هي منصهره يعني راه كانت
صلبه، كانت سوليد ولكن تحولت لليكيد، بالتالي انصهرت ليا بفعل الفينومين ديال الفيوزيون. الوغ ولينا كنسميوهم دي غوش فيوزيوني، داكوغ. اي دو فابور دو. شنو نقصد بفابور دو؟ هو بخار الماء، داكوغ. ديجا شفتوه في لاني بريسيدونت. Sa température peut atteindre قلنا 1200 degrés Celsius. يعني لا température ديال هاد الماغما هادي راه تقدر توصل ليا ل 1200 درجة سيليسيوس، ياك؟ يعني ان لا température ديالها راه تري زيلفي، طالعه بزاف. داكشي علاش لي غوش كتوقع ليهم الفينومين ديال الفيوزيون، بالتالي كيعطيوني واحد ليكيد اللي ديجا شفناه انه واحد ليكيد اللي هو فيسكو، يعني سائل لزج. لوريجين، يعني شنو هو لوريجين ديال هاد الماغما؟ المصدر ديالها، الاصل ديالها قلنا المصدر ديالها هو fusion partielle de la lithosphère sous l'effet de certaines conditions de pression et de température. يعني الانصهار الجزئي ديال الليتوسفير تحت تأثير ماذا؟ بعض العوامل ديال ديال الضغط وكذلك درجة الحرارة. الوغ حتى هنايا غنكونوا سالينا لا بارتي الاولى. بقات لنا واحد لا بارتي او بيان دو بارتي، واحد لا بارتي فيها لي تيب ديال لي فولكون اللي غنشوفوهم ان شاء الله، وكذلك وحده اللي غدوي على لي فولكون اي لور ريلاسيون افيك لا تكتونيك دي بلاك. دونك الوغ حتى لا فيديو بروشين ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.